عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. في فيديو النهارده فيديو هنعمل فيه دي اي واي اللي هي do it yourself او اعملها بنفسك. هنعمل فيها حبه اعاده تدوير لحاجات ازاز او فازات يعني مش قديمه لونها مش عاجبنا شويه وحاجات من كده نجددها في البيت. قبل ما ابدا في الفيديو، انا اسمي الاء، بعمل لكم فيديو كل يوم حل. فيديوهاتي بتبقى على الديكور، بتبقى على تنظيم البيت، وبتبقى على اللايف ستايل. فلو عجبكم الموضوع اعملوا اشتراك، اعملوا لايك، ويلا نبدا. الدي اي واي اللي انا كنت عايزه اعمله النهارده كنت حاجات بشوفها على النت كتيره، فيها نوعين. حاجتين انا هنجربها النهارده مع بعض. اول حاجه هنجربها مع بعض اللي هي نعمل انتيك فيز، وهي يعني ايه، هي نوع من انواع البينتينج او تلوين الزجاج او تلوين الفخار، ان احنا نخليها كأنها حاجة الستايل اللي بيعجبني في الانتيكات دي اللي هي لما بتكون سودا وعليها كده حبة كأنها ديرت او يعني ايه حاجة قديمة شوية، يبان عليها انها حاجة عتيقة شوية. فهو ده اللي انا هجرب اعمله النهاردة، وحاجة من الحاجات دي اللي هعملها. وفي برضو تكنيك تاني بتاع التلوين اللي هي التكنيك بتاعت تيركوتا، انه باختصار ان اي حاجه زجاجيه او رخام، مش رخام، هي في الاغلب بتتعمل على حاجات زجاجيه، في ناس جربوها على بلاستيك برضو، بس ان هي لو اي حاجه، لو البينت دي لو انتوا حطيتوا على الزجاج او البلاستيك هيعمل شكلها عامل زي الفخار او السيراميك. فالنهارده هجربها على ازاز مش على بلاستيك، فيلا نشوف الحاجات دي هتبقى عامله ازاي. ويلا نبدا. هي دي الحاجات اللي انا عايزه اعملها دي اي واي النهارده. جمعت دول حاجات ازاز، مجمعاهم من حاجات فاضيه عندي وعايزه ادهنها. زي ما قلت لكم في تو تكنيكس عايزه يعني اجربها النهارده. عندي حاجه كده بالشكل ده، هنشوف نعملها ايه. مش عارفه هعمل دي دول الاتنين، مش عارفه هعملهم بايه او اجرب عليهم انهي تكنيك. الكبيره دي انا عارفه ان انا عايزه اجرب عليها ايه. انا عايزه اعملها اللي هي الانشنت فيز اللي هي بتبقى سودا كده وعليها some dirt، كانها حاجه قديمه شويه، حاجه انتيكه كده. عندي اللي انتوا بتشوفوها على طول في الفيديوهات بتاعتي اللي هي دي. اول ما شريتها كنت جايباها علشان يعني تبقى زي لون تقريبا منها من لون حبه حاجات عندي في الشقه، بس حاسه انها مغمقه الحته شويه، فانا عايزه اجرب دي بالبيكنج صودا تكنيك، وعايزاها تكون a lot of texture، وعايزاها تكون بيضه كده. يلا نبدا بدي. دي علشان هيكون البيس بتاعها عايزاها حاجه انتيكه كده شويه، فهعمل البيس بتاعها اسود. اللون اللي انا هستخدم اللون الاسود ده سبراي بينت. واول حاجه هعملها ان انا اعمل سبراي بينت لده. انا حطيت عملت سبراي بينت للازازه اللي انا عايزه اعملها بالطريقه الانتيكه. فدلوقتي انا عايزه اعمل دي دلوقتي عايزه اعملها بقى بطريقه البيكنج صودا. تعالوا نشوف هنحتاج ايه. هنحتاج البينت اللي احنا عايزينه باللون اللي انتوا عايزينه. اللون اللي انا عاملاه دلوقتي اج شيل اللي هي كانه لون البيض. اي حاجه هتنفع، اي لون انتوا عايزينه هتنفع، بس انا عايزاها تكون نيوترال، عايزاها تكون حاجه يعني ايه مش لون صارخ قوي، لون كده ينفع يتحط في اي اوضه. وهجيب هجربها في طريقتين. في ناس بيقولوا ممكن تعملوها بالبيكنج باودر اللي احنا بنحطه في البيكنج، او بيكربونات الصودا اللي هي البيكنج صودا. فانا هجرب الاتنين واشوف ايه اللي يعجبني. ولقيت برضو ناس بتحط عليها فلفل اسود علشان يديها تكستشر، عشان يديها ملمس خشن اكتر من البيكنج صودا كمان. فانا هجرب بالبيكنج صودا او البيكنج باودر، هشوف هيبقى شكله عامل ازاي، يعجبني ولا لا. وبعد كده جبت هنا حبه سي سالت اللي هو خشن شويه كده، خشن قوي. عشان ايه؟ ممكن برضو استخدمه علشان يديني ملمس خشن اكتر. فدلوقتي هحط شويه من البوهيه او البينت، وهعمل عليها اعمل ميكس عليها شويه من البيكنج باودر. حطوا على الكميه اللي انتوا يعني على قد الفازه بتاعتكم، الكميه اللي انتوا محتاجينها. بعد كده حطيت شويه بس. دلوقتي في المره دي حطيت شويه بس بيكنج باودر، ما حطيتش اي حاجه تانية. وبفرشه بينت عملتها بينت وهسيبها تنشف. وهي بتنشف السبراي بينت الاسود اللي انا حطيته على الفازه الانتيكه اللي انا عايزه اعملها انتيكه نشفت. فدلوقتي انا جبت حبه رمله
ودي مش رملة من برّه، ممكن تجيب رملة من برّه هتكون أحسن، دي الsoil أو التربة بتاعة النباتات اللي عندي، فجبتها وكل اللي أنتم عايزين تعملوها إنكم you rub it in إنكم تحطوها على الفازة. المفروض تحطوا عليها شوية مَيّة شوية علشان يعني إيه تلزق على الفازة، فهو ده اللي أنا باعمله، خدت حبّة كده وعمّالة بس يعني إيه أجيبها وأحطها على الفازة. دلوقتي جبت حبّة كده ولزقتهم أو حطيتهم كده زي ما أنتم شايفين على الفازة وعلى لحد لمّا تنشف وبعدين هاشيلها. عشان بقى نعمل علامات التقشير دي اللي بتحصل محتاجين جبس. المَيّة ده جبس بودرة وعليه حبّة مَيّة وحطيت عليه كمان حبّة من التربة أو الsoil اللي أنا مستخدماها، وكل اللي باعمله بس إن أنا باحطه عليها. من الخبرة أو من المَرّة اللي أنا عملتها دلوقتي، أنا حطيت كتير أوي على الفازة، المفروض تبقى يعني إيه، تحطّوا حاجة بسيطة أوي، أنا كتّرتها خالص. كل الفكرة إنّكم بتحطّوا من الجبس ده تحطّوا عليه شوية تربة أو soil علشان يبقى يعني تدّيها ناحية التقشير، ولمّا ينشف يعني إيه، هنشيله من عليها، ممكن نجيب ورق صنفرة أو بإيدينا عادي ونشيله من عليها. فأنا دلوقتي اللي باعمله إن أنا بُصّوا حطيت كتير، ده كتير، المفروض يعني إيه طبقة أخف من كده، مش لو أنتم عايزين نفس الصورة اللي أنا كنت عايزاها، اللي أنا كنت حاطاها في الأول، المفروض طبقة تكون أخف من كده، بس أنا حطيت كتير، بس أهو نتعلم سوا. دلوقتي احنا على بالليل شوية بعدين حطيتها عشان تنشف، حطيت الانتيكة او بتاع الانتيكة اللي انا كنت عايزة اعملها علشان تنشف هنا. انا حطيت عليها ايه دي الابيض ده وحطيت عليها حبة dirt or يعني sand رملة، حطيت اسمها plaster of Paris. this one plaster of Paris. دي مش عارفه اسمها ايه بالعربي again، بس لو عرفت اسمها بالعربي هحطها لكم تحت. هي يعني حاجه كده بيستخدموها في البنا يعني والحاجات دي. انتوا بقى بتحطوا عليها ميه بس وتحطوها وبعدين تشيلوها، هي دي كده بعدين تشيلوها. فانا هقعد اشيلها على قد ما اقدر، في حبه هيتشالوا حبه مش هيتشالوا. يعني كويس ان انا بصوا حطيت، يعني شوفوا الافكت ده، حطيت حبة حاجات كده فيه. فهو ده اللي احنا هنقعد نعمله، هنقعد بقى نشيله. وهو ده اللي نعمله، أنا بس باشيل الجبس يعني بعد لمّا نشف بإيديّا هاشيله على قد ما أقدر، مش هاعرف أشيله كلّه لإن زي ما أنتم شايفين أنا حطيت جبس كتير. يعني إيه، حاجة مش وريتها لكم هنا في الclip إن أنا بعد لمّا شِلته بإيديّا مش كنت عارفة أشيله كلّه، رُحت رشّيت عليه شوية spray أسود، بس بعد كده وهتشوفوه دلوقتي شِلته بورق صنفرة، كنت بادوّر على ورق الصنفرة مش لاقياه، ففي الآخر استخدمت قماشة كده خشنة وقعدت أشيله. كل الفكرة في الموضوع إن إحنا عايزين نشيل الجبس ده اللي إحنا حطيناه علشان كإنه متقشّر طبيعي من أنتيكة مدفونة تحت الأرض. شيلوا بقى أنتم بقى وذوقكم، على حسب أنتم عايزين تشيلوه كلّه، تسيبوا حبّة، تسيبوا زيادة، أنتم وذوقكم. نيجي بقى للفازة دي، الفازة دي ما كانتش ناجحة، كانت فاشلة شوية، لإن أعتقد الpaint أو البوهية اللي أنا كنت باستخدمها ما كانتش صح، ما كانتش بتلزق صح على الفازة، فاللي باعمله دلوقتي إن أنا هاستخدم الجبس بدل ما أستخدم البوهية أو الpaint. فالجبس ده هاعمله عادي بمَيّة عادية وهاحط عليه baking soda، وكان مع الbaking soda بس حطيت بس جبس ومَيّة وbaking soda. فكل اللي باعمله إن أنا بادهن الجبس، دهنته بفرشة كان طلع ناعم شوية، بس خلّيت الطبقة دي تنشف، وبعد كده رُحت عاملة طبقة تانية بإيديّا زي ما أنتم شايفين، يعني إيه كل الفكرة في الموضوع إنكم بتحطوا طبقات على قد ما تقدروا، يعني إيه بتبنوا طبقات على بعض علشان يطلع لكم الشكل اللي أنتم عايزينه. أنا حبيت إن أنا أستخدم إيديّا لإن أنا كنت عايزة الشكل يكون organic شوية، وعايزاه يكون يعني كإنها حاجة معمولة بالإيد.
وهي دي اعتقد الطبقة دي التالتة او الرابعة بعد لما انا عملتها. هي الجبس بينشف بسرعة، ما بينشفش يعني، ما بياخدش ساعات علشان ينشف يعني. فانتوا زي ما شايفين كده بعمل بطبطب كده عشان دي الطبقة تقريبا الأخيرة، فعمالة باخد حبة بإيديا وعمالة أطبطب عليها علشان تديني الحتت المبقبقة دي أو الحتت اللي طالعة دي في الفازة. هو ده الشكل النهائي بعد لما عملت الطبقة الأساسية أو الطبقة الأول يعني التكشر بتاعي أو الملمس الخشن اللي حاجة معمولة بالإيد بإيديا بالجبس. اللون طبعا مش هو ده اللون الأخير لأن أنا كنت عايزة أعمله لون بيجي شوية، فهو ده الحاجة اللي أنا هعملها. الألوان اللي أنا واخداها دي ألوان أكريليك يعني ألوان عادية أي لون. عملت حبة بيضة مع حبة كده بني علشان يديني لون أكريليك. استخدمت الفرشة وحتة سودا كده. استخدمت الفرشة دي صغيرة دي علشان أعملها يعني ألونها، طلعت يعني حاجة فاشلة عشان شوفوا الخط ده. فبعد كده جبت اسفنجة، وكل اللي بعمله ان انا باخد حاجة من الاسفنجة يعني ايه بمشي الاسفنجة عليها بسرعة. رحت عاملة حاجة تانية، مرحلة تانية او لون تاني اللي هي لون اسود شوية علشان أبني على الموضوع إن هي حاجة قديمة، حاجة معمولة بالإيد، حاجة texture فيها يعني فيها ملامس خشنة كتيرة، حاجة عضوية أوي وكده. فعملت اللون ده أعتقد أغلبه أسود وأبيض بس. بعد كده أنا كنت عجبني الجبس اللي بالتربة أو الsoil من بتاع الأنتيكة اللي فاتت، فرُحت عاملة جبس وحطيت عليه dirt وحطيت عليه dirt كتير شوية، وكل اللي باعمله إن أنا بابني الdirt يعني بابني الdirt في حتت عليها علشان أنا عايزاها تكون كأنها حاجة سيراميك أو حاجة فخارية، وهي دي النتيجة النهائية. يا رب تعجبكم. وهو ده الفيديو النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم. زي ما انتوا شفتوا كان في حبه ازايز معرفتش الونها النهارده علشان الوقت ما اسعفنيش، عشان كنت مستنيه الاتنين اللي انا كنت عاملاهم يعني ينشفوا واقعد احط عليهم كام طبقه او لاير كده. ف يعني المفروض يعني الواحد ما يكونش جاي على نفسه قوي، فالحمد لله عملت حاجات وعجباني واتعلمت من حاجه تانية اللي هي السودا دي. اعتقد هعمل حاجه تانية سودا عشان اعملها انتيك. انا بحب الانتيك الاسود واللي عليها الحاجات البيضاء، فاتعلمت ان المره الجايه ما احطش جبس كتير، فنشوف هعملها المره الجايه ولا لا. هحط لكم صور على الانستجرام، فلو مش متابعيني على الانستجرام تابعوني على الانستجرام EGY. هحط لكم الرابط تحت في صندوق الوصف. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك، ده بيشجعني ان انا اعمل لكم فيديوهات تانية كتير. اعملوا سبسكرايب واشتركوا في القناه لو ما اشتركتوش. اعملوا كومنت تحت عايزين تشوفوا ايه. نشوفكم في الاسبوع اللي جاي. مع السلامه.